طالعة بتجنن. شوفوني يا جماعة، كثير cute ما شاء الله عليكي. يا الله انا طول حياتي بقول انا ايه ايه طلع ايه ايه طول حياتي بقول انا بحب ال curly عليكي. اقسم بالله انه بجنن، والله انه بلين ما شاء الله. الله اكبر الله اكبر. هي لانا يا جماعة. غطيتي علي. مشان هيك عم لكم انا لبست لبسه لانه هي اخذت. ما انت لبستي. ف نحن جاهزين وبدنا ننطلق. الجو عندنا شتوي مشان هيك احنا مشتيين. انا شوبت لانه في البيت. فبس ترقبوا، وكثير حابة اصور لكم اليوم. رح اعمل لكم فعاليات by the way على السناب. بدي اياكم تجهزوا حالكم لانه اليوم حابة اعيش لين اجواء شتوية، لانه صار لي كثير عم بوعدها انه بدي اطلع معي وانا عم بطلع وعم بتركها. فاليوم قررت اخذها معي مشوار، اخذها على اماكن بحياتها متوقعت انه تروح عليها بصراحة. لا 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 ما علينا. شيكم بال make up، يعني بتحسوه make up بس ما عارفين شو اللي make up، يعني خدودي make up بتحسوا يعني تمويه. المهم رح ننطلق هلا انا ولين. ادعوا لنا، عنا طريق طويل والشنطه هيك حاسه حالي مثل الامهات، بس بتعرفوا انا الاخت الكبيرة لازم اكون مسؤولة، حامله شنطه كبيرة. ما بعرف شو دخل مع انها فاضية. خليني اورجيكم شو فيها. فيها هاي تبعت التليفون اللي بتلزقه، فيها مطاطة مطاطة شعر، gloss. Let's go. يا الله لين والله حلو. Bye.